السلام عليكم يا طلبة، إن شاء الله تكونوا بصحة جيدة. هذا الفيديو spécial غير ال première année، غير ال première année. راح نهضر فيه بزاف أمور، لهذا حبيتكم تسمعوني للأخير كلمة بكلمة. راح نحاول نهضر فيها كلش كلش كلش، ونتمنى ما يكونش فيديو بزاف طويل باه نتوما ما تملوش. اول حاجه، كاين طلبه بزاف حطوا لهم les non TD، حطوا لهم les non TD. كاين اللي قدرت نجاوب عليهم وكاين اللي مازلت ما قدرتش نجاوب عليهم، parce que قلت لهم ابعثوا لي non TD تاعكم. كاين اللي جاوبت عليهم تما كي بعثوا لي non TD تاعهم، مانيش حابة نحطهم على العلن. وكل واحد نقول له فاه راك تقدر تزيد، فاه راك تقدر ما تزيدش، فاه المادة اللي تقدر تركز فيها، فاه المادة اللي ما تقدرش تركز فيها، اللي تقدر تعوضها بمادة اخرى، لي شحال لازملك في الامتحان. تما نديرو حسابيا ونعتلو النقطة شحال لازمتلك في الامتحان، وكي تكون اكثر راح تكون نتيجة روعه ما شاء الله. تما كاين بعض الامور هذه كل واحد هدرت فيه على حده، mais ما هدرتش مع الناس كلها، هدرت مع الاغلبية برك. بربي ان شاء الله غدوه راح نكمل مع البقية. واش حابة نقول لكم انا هنا؟ حابة نهضر معاكم، حابة نهضر معاكم. صدقوني ما قدرتش ندير ليامات هذه les lives، اعتذر من الجميع، واعتذر من الجميع ثاني كي مانيش قاعدة ندير في الفيديوهات هنا نحط. mais بربي ان شاء الله شوفوا، اقصى تقدير، اقصى تقدير، اقصى تقدير الخميس يكونوا عندكم جميع المحاضرات وجميع الملخصات باذن الله، باذن الله، باذن الله. مدخل اقتصاد المحاضرة تاعو كل هنايا معاه الملخصات تاعو، والعلم الاجتماع والقانون. العلم الاجتماع والقانون بالك نشرحهم بالجمعة والسبت، الجمعة والسبت علم الاجتماع والقانون حنديرهم هنا في اليوتيوب باذن الله، باذن الله، باذن الله. شوفوا اني قلت لكم اني ندير شوية retard، mais انا راني نعوضكم، راني نعوضكم وراني واقفة معاكم كما يقولوا الدقيقة الاخرى. اعتذر فقط من الجميع كي راني درت ال retard ودرت غلطات، صح كاين غلطات كانوا بيدي وكاين غلطات لا. كون هكا راني بديت من ال semestre الاول راني نشرح لكم في كل محاضرة وحده. بربي ان شاء الله semestre deuxième ما نعاودش هذه الغلطة، من اول سمانه بعد نبدا نشرح لكم ونبدا نحط لكم في الملخصات والمحاضرات من الاول بعد. لا علينا. واش حابة نقول لكم انا؟ واش حابة نهضر معاكم؟ راكم تقدروا، اي واحد جاب النقطة تاعو، اي واحد جاب نقطة تاع امتحان تاعك ميكرو، ولا اي واحد ما خدمش، اي واحد ما عندوش محاضرات، اي واحد مازال ما بداش نهائيا، مازال ما بداش نهائيا، راكم تقدروا. مادام ما تحطش sujet قدامك ومازلت ما رحتش la fac وحطوا لك ال sujet قدامك، حتى تروح la fac قادر ال10 دقايق اللي قبل ما تدخل لها قادر كذا ربي يكتب لك تروح تطلع على درس هذاك وتدخل تلقاه بعد. شوفوا صدقوني، امنوا بزاف بقدرة ربي سبحانه، راكم تقدروا. مادام قلت لك ما قعدتش في الكرسي تاع المحاضرة تاع القسم وحطوا لك ال sujet، حط لك ال sujet، معناتها راك تقدر، معناتها راك تقدر. راح نحكي لكم شوية من الجانب تاع المباراة. ما نعرفش شكون اللي تفرج المباراة تاع تونس ونيجيريا. تونس ماتش كامل out، match كامل خارجه، نيجيريا اللي مسيطرة 100%، هذه بين قوسين. تما حابة نعطيكم انه اللي يقدر يقدر، ما كانش حاجة مستحيلة، ما كانش حاجة مستحيلة، كاين الصعب برك، كاين الصعب، اما المستحيل راه ما كانش. قلت لكم مباراة كاملة out، سجلوا عليهم نيجيريا 3، بقات ربع ساعة الاخرى ولا 10 دقايق الاخرين مركاو فيهم تونس، كي حبوا يزيروا رواحهم وشافوا رواحهم ça y est، مركاو فيهم زوز بيوت وكانوا قادرين يماركيو الثالث ويتعادلوا ويخرجوا 1-1، les points تاعهم 1-1. يعني شوفوا imaginez في 10 دقائق الاخرين ولا ربع ساعة، شوفوا ال maximum 20 دقيقة، ما وصلتش 20 دقيقة، المهم maximum ربع ساعة الاخرى تاعهم سجلوا زوز بيوت. ثاني اللي تفرج المباراة تاع بوركينا فاسو اللي حنا ربحناها وغينيا الاستوائية، غينيا الاستوائية ضمن ماتش لو في الجولة الأولى. هذا شوفوا الكل بين قوسين باه نعطيلكم باللي راكم تقدروا، ما كانش حاجة مستحيلة. وما تقوليش لا اني retard ولا اني ما قدرتش ولا اني كذا. شوفوا هذه الاعذار نحيوها، شتو كي دوروا الاعذار هذه في راسكم او العقل تاعكم الباطن يولي يخدم، يولي يتكاسل ويولي ما يخليكمش تقراو، ويولي هو بعد يخليكم باللي فاشلين. كي تقول روحك نقدر راك تقدر، راك تقدر مهما كانت الصعوبات. قلت لكم مباراة بوركينا فاسو وغينيا الاستوائية، غينيا بالك سجلت لهم هي الأولى، ما نقول لكم مهم بين 70 و 80 دقيقة حاجة كيما هكا. بوركينا فاسو وقتها سجلت؟ وقتاه سجلت. شتو بعد نشوفوا normalement، مانيش متاكدة منها parce que ما تفرجتهاش. تفرجت تونس ونيجيريا، ما تفرجتهاش تاع بوركينا فاسو، mais كي شفتهم في مواقع التواصل الاجتماعي normalement، شوفوا، لما خانتنيش الذاكره وزرولت كي شفت في الوسائل، مركاو لهم بعد 90 دقيقه، بمعنى الوقت الاضافي، مركاو لهم زوز بيوت، حتى هما زوز بيوت مركاو لهم. بمعنى راني نقول لكم راكم تقدروا، راهي ما كانش حاجة مستحيله، ما كانش حاجة مستحيله. علاه هذاك اللي نجح ب10، اللي نجح ب15، واللي دا كذا واللي دا كذا، خير منك؟ خير منك نتايا؟ خير منك انت ولا خير منك نتايا؟ الناس كل كانت ما تحضرش المحاضرات، والناس كل ما عندهاش les cours، والناس كل ماشي قاعدة تريفيزي، والناس كل. بصح علاه في الاخر، علاه نهار الامتحان ولا نهار l'affichage تلقى صاحبك ولا انت تلقاي انت صاحبتك مديه 15 و 16، وانت تلقاي روحك مديه واحد وزوز وثلاثة؟ علاه؟ شوفوا، امنوا بالدقائق الاخيره، امنوا بالدقائق الاخيره، راكم تقدروا. راي ما كانش منها خلاه تاع راني كذا وراني كذا وراني كذا وراني كذا. فترات الاكتئاب فتنا بها كل، وعلى بالي واش قاعدين تفوتوا، parce que حتى انا فت بها وفت بها. شتو ذي قبل الايامات هذه قبل العطلة فوتهم 5 سنين، 5 سنين وضربوهم زوز semestres، بمعنى 10 مرات وانا نفوت فيه. كرهت، شفتو، كرهت، نبكي، تجيني dépression، ندخل في حيط، نقفل على روحي، جاتني اكتئاب جاتني. وكاين des modules نخليهم للدقيقه الاخر، صدقوني والله ما نزيد عليكم كلمه. كاين des modules tellement سوايع نضطر انه نبجل des modules على des modules. كي نكون نشوف روحي ما نقولش انايا نروح نقرا كلش وكاش ما نضيع حوايج، نولي انا نخمم بعقلانيه، نولي نحي des modules من الطريق ولا نقراهم ب rythme خفيف، و des modules نركز عليه. des modules نخليهم ليلة رعد، des modules نخليهم صبحة رعد، des modules نخلي نقراهم نهارين ولا ثلاثة قبل l'examen. module مثلا نعقب اليوم، الغدوة نرتاح مدايرين هون، ومن بعد غير غدوة نعقب في اليوم هذاك نرتاح فيه هو اللي نقرا فيه ال module تاع غدوة، تسمى ما نزيرش روحي دركا. المهم اني قلت لكم مادام ما تحطش sujet تاع الامتحان قدامك، راك تقدر، راك تقدر، راك تقدر، مهما كانت النقطة تاعك. صدقوني، zéro، واحد، زوز، نص، يا ربي ما كان تحت 20، تاع -20 كيما درجة الحرارة. صدقوني راكم تقدروا، راكم تقدروا. كما يقول جعفر، أستاذ جعفر، راكم تقدروا. قلت لكم ما كانش حاجة مستحيلة. واللي يقول لي اني خايف ما نوصلش واني خايف نقرا ومن بعد ما نوصلش، علاه تتوقعوا الحوايج الغيبية؟ علاه تتوقعوا الحوايج الغيبية؟ انتم تعلموا الغيب؟ على بالكم واش كاين في الغيب؟ يا اخي حكيت لكم حكايتي في الفيديوهات اللي فاتوا. واش قلت لك؟ قلت لكم troisième année تاعي module ما قريتلوش خلاه، module ما قريتلوش خلاه، و tellement كنت في الضغط تاع ال mémoire والضغط تاع stage، وكنت عندي شحال من حاجة في راسي ثم الوقت هذاك. troisième année، صدقوني صدقوني صدقوني، غير مقياس وحيد جبت فيه 19.75. شوفوا، طلع لي ال module هذا اللي ما كنتش مريفيزياتو نهائيا، طلعوا لي فلاشه، tellement كانوا معوضوا بعضهم، وحتى مش يعوضوا بعضهم يقدر يطلعوا لي. شوفوا، عوض لي شحال مقياس اللي جبت فيهم 10 وجبت فيهم 11 وجبت فيهم 9. شوفوا العلامات كلها راني جبتها انا، العلامات كل راني جبتها. ما نقول لكمش راني ما جبتش خلاه تحت ال10، وما نقول لكمش راني ما جبتش خلاه تحت راني ديما نجيب 20 وراني ديما نجيب. راني كيفي كيفكم، راني كيفي كيفكم. جبت الخمسة، جبت الستة، جبت السبعة، جبت الثمانية، جبت التسعة، جبت ال10، جبت الثلاثة، جبت الربعة، جبت الخمسة. ما نقولكمش واش من مقاييس قلت لكم، parce que مانيش حابة نحط حياتي الشخصية، mais قسما بالله العلي العظيم غير les notes كل ديتها، غير les notes كل ديتها. شتو ديتها، ديتها كامل، ديتها كامل، وتخرجت والحمد لله، وكنت من les majors وكنت كذا وكنت كذا. الواحد يعرف كيفاه يقرا برك، الواحد يعرف كيفاه يخمم وكيفاه يقرا. تمارين، عفوا، تمارين والله المقاييس تاع الحساب، عندك ربعة: محاسبة، رياضيات، اقتصاد جزئي، إحصاء. راني قلتها لكم في الفيديو اللي فات، الفيديوهات اللي فاتوا، عندي بالك شهر اللي حطيته. يا سبحان الله، كيفاه انا نقول لك، ومش غير انا نحكي فيها الهضره، ماشي غير انا نحكي فيها الهضره، روحوا شوفوا اي واحد قاعد يحكي فيها. وانني من العام اللي فات وانا نحكي فيها، راهم يعاودوا يا ناس تمارين تاع TD. راهم يعاودوا يا ناس تمارين تاع TD. كيفاه انت تسمعها في شحال من واحد قاعد يهدي فيها، يحكي فيها ويقول لك راهم يعاودوا التمارين تاع TD، عقلك في راسك يولي صاي يقول بلي يعاودوا TD. من بعد انت واش دير؟ ما تروحش تعاود التمارين تاع TD. واش من بعد المفاجاة الكبرى؟ وين تروح نهار الامتحان يحط لك sujet، تلقى كاين تمارين ولا تلقى التمرين، تخيل تلقى تمرين copier coller. طحت في جامعه ما بدلش الارقام، حطهولك copier coller، حطهولك copier coller من les TD، ولا حطهولك copier coller من les examens تاع العام اللي فات، ولا من ال rattrapage تاع العام اللي فات، ولا من الامتحان التعويضي تاع العام اللي فات، حطهولك copier coller في الواحد. وانت كانوا كاينين عندك TD، كان عندك هذا من الامتحانات، ولا يحطوهم في ال groupe، حطوهم في ال groupe تاع قسمك ولا ال groupe تاع section. المهم ضرب طل عليه، انت ما رحتش حاولت. من بعد نهار الامتحان يحط لك تمرين كيفو، تتفاجأ، تقول يا ريتني قريت، ويا ريتني كون قريت اللي راني طلعته ب 19 ولا ب 18 ولا ما علاباليش بشحال، وراني عوضت به شحال مقياس، وراني المقاييس الاخرين كل راني درك مرتاح فيه. يعني علاه عليكم ديروا هذا الشيء؟ علاه عليكم ديروا هذا الشيء؟ راني كلش حطيته لكم هنا في اليوتيوب، كلش حطيته لكم في التليجرام، وكلش حطيته لكم في الانستغرام. يا ناس يا ناس يا ناس، تمام مقاييس الحساب، روح عاود التمارين تاع TD تاعك. ومديت لكم الطريقة، مديت لكم الطريقة كيفاه تقراو التمارين تاع TD تاعك. قلت لك جيب الحل وجيب الحل وجيب السلسله، جيب السلسله. التمرين الاول، السؤال الاول، السؤال الثاني، طلع الحل، طلع الحل تاع التمارين الكل. شوفوا التمرين، نشوفوا التمرين الاول. التمرين الاول الحل تاعو والتمرين هنا نشوف السؤال الاول هاي الحل تاعو، السؤال الثاني هو الحل تاعو، السؤال الثالث هو الحل تاعو، السؤال الرابع هو الحل تاعو، السؤال الخامس. صاي نطبق الحل، نبدا نجي نعاود نحل التمرين الاول. التمرين الاول السؤال الاول نلقى روحي شافي، السؤال الثاني نلقى روحي ثاني شافي، السؤال الثالث روحي نلقى روحي مش شافي، نروح نطل على الحل. السؤال الثالث وكيف يتحل، نزيد نطبق. السؤال الثالث وكيف يتحل، نزيد نحلو. السؤال الرابع حتى هو نسيت، نزيد نطل، وهكذا دواليك وهكذا دواليك. نكمل التمرين. التمرين الاول هذا نعاود pour la deuxième fois، مرة ثانية. واش ندير؟ هذا اللي قبيل شفيت راح نلقى روحي شافي، هذا اللي قبيل شفيت نلقى روحي شافي، هذا اللي قبيل كنت مانيش شافي دركا نلقى روحي شافي، نلقى روحي شافي، ما نطلش خلاص على الحله. التمرين السؤال الرابع نلقى روحي شوي شوي، نروح نطل نشوف الحل، نشوف طريقه، نطبق، نجي نحل، صاي. الخامس كذا، الخامس كذا. على كل مرة تعاودوا فيها تلقاو روحكم باللي نقصتوا سؤال. من بعد كي راح تروح للتمرين الثاني اك راح تلقى قادر السؤال الاول والسؤال الثاني والسؤال الثالث مكررين مكررين. تزيد تروح للتمرين الثالث تلقى سؤال ولا زوج ثاني مكرر. يعني سبحان الله، شوفوا راكم قاعدين يكرروا في الاسئلة في سلاسل التمارين. قليل وين يجيبوا لك سؤال هكا شوي جذاب هكا. السؤال هذا الجذاب وين يكون؟ يكونوا ال partie الاخرى خلا، ال partie الاخرى خلا التمرين. السؤال مثال فيه كاين 8 اسئلة والله، السؤال الثامن مثال والسؤال التاسع يجيبه لك شوية شوي صعيب، شوي صعيب، يا تخدم راسك يا هو هضروا في ال cours وانتم ما طبقتوش عليه في ال TD. هنايا هذه يبين الفرق بين الطالب، باه ما تجيبوش كل 20 وما تجيبش كل zéro. هنا يعاونكم، mais هنايا ما يجيب لكمش، هنايا يبين الفرق. باه هنايا اللي يعود طالب مالف يحضر les cours ومالف يسمع ومالف يحل حتى تمارين اخرى. انا درك انا واش قلت لكم؟ قلت لكم ما تحلوش تمارين خلاف، اي ضمن لي هذه بركني من فوق، اضمن لي هذه بركني من فوق. وقلت لكم كيما المحاسبة والاحصاء والاقتصاد جزء راهم يجيبوا فيهم اسئلة نظرية، والاسئلة النظرية ذي راهي تكون من 5 حتى ل8 نقاط، ومن بعد تبقى 13 نقطة ولا 12 نقطة ولا ça dépend، يا يقسموها على زوج تمارين، يدير لك تمرين واحد ويديره لك طويل تاع فيه 11 سؤال. ولا اعرف باللي الاسئلة الاولين انت في هذا مثال 8 نقاط هذا يا سيدي اضمن 6، اضمن 6، يا اضرب 5، اضمن 5، تزيد تضمن شوي في التمرين، تزيد تلقط من تتلقط 0.25، 0.25، هيك جبت 10 تاعك. يا سيدي ما جبتش 10 تاعك، تجيب 9، تجيب 9 في الامتحان مع ال note TD. ال note TD يكون يحطوا لك 11 برك، 11 برك ولا 11 ونص ولا 12، 11 ونص ولا 12 note TD، 11 ونص ولا 12 note TD مع 9 راك جبت 10 تاعك تاع المقياس. صاي فضل الفيلم. فض الفيلم. علاه عليكم ديروا هذا الشيء؟ قلت لكم كاين مقاييس يجيبوا فيهم الاسئلة النظرية، راهم يعاودوه. اسئلة نظرية حوايج بسيطه، يا اختر الاجابة الصحيحه، يا اجب بصحيح وخطا، يا تعريفات مصطلحات. المصطلحات هذه تكون في الاحصاء، قليل وين يجيبوها في المحاسبة والاقتصاد الجزئي، يجيبوها بزاف في التعريفات في الاحصاء. mais صحيح وخطا و اختار الاجابة الصحيحة يجيبوهم فيهم في ثلاث. الرياضيات قلت لكم ما فيهاش رياضيات. وين يحوس يدير لك، وين حاب يدير لك الاسئلة النظرية، يجيب لك مثال داله ويقول لك مثال نهايتها عند الزايد ما لا نهاية تساوي، ويعطيك مثال ثلاث اختيارات. نتايا باه توصل الخيار مناسب لازم دير طريقه باه تخير له ويناهي برك. هذه الرياضيات وين قادر يجيك. زايدة قلت لكم مدخل الاقتصاد راهو عليا. كاين الطلبة قالوا لي بلي انا ما نقراوش كيف كيف. ايه normal ما نقراوش كيف كيف. قاعده نقول لكم لخصوا المحاضرات تاعكم نتوما، لخص المحاضرات تاعك نتايا. اي واحد عنده محاضرات يروح يلخصها. ركز لي على المصطلحات، واني راح ندير فيديو spécial للمصطلحات تاع مدخل الاقتصاد كامل. وما تقوليش راني ما قريتش كذا وراني ما قريتش كذا. normalement راح نلم لكم كلش، راح نحط لكم الاسئلة المتوقعه. مدخل الاقتصاد قلت لكم صحيح وخطا، اختار الاجابة الصحيحه، فروقات، مصطلحات، اسئلة مباشرة واسئلة غير مباشره، اسئلة مباشرة واسئلة غير مباشره. وقلت لكم ركزوا لي غير على ال cours برك. كاين اساتذة ما يجيبوش ماشي كاين، اغلبية 90% ما يجيبوش TD غير في حاله هو حب يمكر فيك، ولا استاذ ال cours هو نفسه بعد ال TD، ولا هو قال لكم بلي او TD يدخل في الامتحان. sinon راهو ما يجيوش les exposés، les exposés ما يجيوش، ça y est يجيك غير ال contrôle، يجيك غير ال contrôle. اعتذر على صوتي لانه مازلت مريضه ومازلت مبحاحه. يجيك غير ال contrôle كيما القانون وعلم الاجتماع. قلت لكم راهم يجيبوهم بسيطين خلاه، بسيطين خلاه. اختر الاجابة صح. شتو بمجرد، صدقوني انا كاين مقاييس غير بمجرد القراءة برك ونصدم به ونصدم بهم ونجيب 10، 11، 12، 13 كي والو، بمجرد القراءة برك. والقراءة ذي وين نقراها؟ des fois نقرا كاين مقياس، صدقوني قلت لكم ماتش بالسبت وهو نعقبوه بالحد. صدقوني ماتش تتزايره والله ما قريت له، والله ما قريت له. رحت صباح صباح كي كنت رايحة في البوس جبدت المحاضرة تاعي كامل قريتهم في البوس وصدمت على باب ربي. شفتوا كي تعودوا دايرين ثقة في ربي سبحانه، ثقة في ربي سبحانه باللي راك داخل صح فارغ، وداخل باللي ماشي فارغ بأتم معنى ما عندكش، لا، تاع داخل باللي راك ما révisيتش وباللي راك ما درتش جهد مثال باه ت réviser. صدقوني ربي يشوف لك تعب ال transport تاع semestre كامل وانت مثال تبكر على 6 وتروح على 6 تاع العشي. يشوف لك كاين طلبه معاك بخلاء ما حطوش les cours وكانوا يحضروا، نتايا تحط للطلبة اللي كانوا ما يحضروش تحط لهم تعاونهم. دعوه واحد برك توصلك عاونتو البر. صدقوني شفتوا هذه كل تتلم وانت تزيد تحط في راسك حسن الظن بربي سبحانه وتقول باللي راني راح نجيب هذه الحاجه، صدقوني غير تجيبوها، صدقوني غير تجيبوها. يعني واللي يقول لي راني خايف وراني ما نلحقش وراني كذا، علاه تعلموا الغيب؟ واللي يقول لي راني خايف راح نعاود العام وراني كذا، يا طلبه كيف راح تعاود العام؟ كيف راح تعاود العام؟ هذا ال semestre مازال ما كملش، الامتحانات مازالوا ما بداش، مازال semestre deuxième. واش على بالكم باللي فيه semestre deuxième؟ واش على بالكم فيه؟ واش على بالكم فيه semestre deuxième؟ بالك انت تتبدل عقليتك وتتعلم من الدرس تاع ال semestre الاول وتولي تحضر وتولي تحضر وتولي كذا وتولي كذا. بالك les modules تاع ال semestre deuxième يولموك وتكون اكثر معاهم. كيما انايا surtout ولموني بزاف خلاف الاحصاء. علاه؟ كنت scientifique، احصاء deuxième semestre كنا نقراو على الاحتمالات، والاحتمالات حنايا sciences وال mathématiques math كنا متمكنين منها بزاف في الباك. احصاء نحيتو من الحساب، احصاء ما قريتوش خلاه. شتو احصاء صدقوني ما قريتو. يعني علاه تروحوا تسبقوا الاحداث؟ علاه تسبقوا الاحداث؟ دير في راسك مادام ما تحطش ال sujet قدامك راك تقدر، راك تقدر. دركا بقات آونة أخيرة، بقات آونة أخيرة. مانيش نقول لك أنا مستحيل تقرا كلش. واحد يتحداني ويقول لي أشواق نقرا كلش، ويقرا كلش، يقرا كلش ويلخص كلش ويدير كلش. مانيش قاعدة نقول لكم انايا راك ما تقدر، راهي مستحيلة، راهي صعبة نوعا ما، صعبة نوعا ما، عادي جدا. نتايا برك حاول بطريقة ذكية، جيب les cours تاعك، جيب les cours تاعك، مقياس مدخل، مقياس مدخل، وش هم les cours؟ عندي عنوان كذا، عنوان كذا، عنوان كذا، جيبهم ستفهم كيما هاك. من بعد ابدا لخص. درك شفتوا في هذه الايامات هذه لخصولي، لخصولي، خطراك شكون ما تلخصش درك ليلة رعد راك ما تقدر دير فيها والو. تجبد هذاك ال polycope هذاك العملاق هذاك، ولا تخليهم des captures d'écran ولا PDF تليفون، صدقوني راك ما تقراوش. هذم الايام واش دير فيهم؟ حاول تلخص لي برك، لخص لي برك المقاييس تاع الحفاظه اللي هي مدخل اقتصاد، قانون، وعلم اجتماع برك، وحاول تحلي التمارين تاع الرياضيات والمحاسبه والاقتصاد الجزئي والاحصاء. يا سيدي حلي خمسة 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 خمسة، ياسر ياسر، هاي الكاميرا قريب طاحت، ياسر صاي. هذا واش طالبه منك، هذا واش طالبه منك، وصدقوني راكم تقدروا، صدقوني راكم تقدروا وتجيبوا حتى 11 وتجيبوا 12. راهي النجحه في الجامعة، مانيش قاعدة نقول لكم باللي سهلة ولا صعيبة، mais صدقوني راكم تقدروا، parce que تتلقط النقاط وال TD يعاونكم، surtout الطلبة اللي خدموا في ال TD، يعني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله اللي بعثوا لي النقاط تاعكم، يعني ما شاء الله vraiment chapeau ليكم، تحية لكم، صدقوني صدقوني. اللي يقول لي اللي جايب نقاط ما شاء الله في ال TD ويقول لي اني خايف، فهموني كيف خايفين، والله فهموني كيف خايفين. لا روحوا لي قولوا لي كيفاه راكم خايفين. شوفوا الخوف والاكتئاب وال dépression، هاي نفس المصطلح، تنمو راحوا لي المصطلحات، والقلق، وتغلق على روحك وتبقى تخمم طول، وجاي المشكل وشو راك تخمم وماكش قادر تنوض، تشوف فيهم محاضرات جبل على كتافك، ماكش عارف كيفاه تبدا، ماكش عارف منين تلمها، منين تطبها، منين كذا منين كذا، من المهم من وعادي جدا، عادي جدا، واي طالب قاعد يفوت فيها هذه، اك ماكش انت ولا انتي برك وحدك، انا ثاني فوت بيها، وكانت البرومو تاعي كاملة فاتت بيها، وكل عام نفس، كل عام نفس، كل عام الطلبة يفوتوا بيها هذه. اي واحد عنده امتحان مصيري ولا راح يعقب examen ولا اي واحد يفوت بهذه الحالة، يفوت بهذه الحالة، dépression، يقلق، يبكي، يشوفوا يديرهم كل، يديرهم يديرهم يديرهم. يعني وانتم تروحوا تعلموا لي الغيب، اني خايف ما ننجحش، اني يعني كي خايف ما تنجحش معناتها صاي درك طبق يديك وما تروحش تقرا، ما تروحش تقرا درك كنت تحب، خايف ما تنجحش، هاك خايف ما تنجحش يا سيدي، واش دير؟ طبق يديك وتقعد. حطوا ربي في بالك، حطوا ربي في بالك، حط ربي في راسك، صدقوني غير توصلوا لها برغم جميع المستحيلات. راني نحكي فيها على تجارب تاع 5 سنين، ما قلت لي اني ديما نقول لكم اني مانيش في جميع المقاييس جبت 20 فيهم، راني والله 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 غير جبت 3 وجبت 4 وجبت 5 وجبت 6 وجبت 7 وجبت 8 وجبت 9 وجبت 10 وجبت 11 وجبت 12 وجبت 13 وجبت 14 وجبت 15 وجبت 16 و17 جبتها، 18 ما نعرف جبتها ولا لا، ومقياس واحد في حياتي جبت فيه 19.75، واحد في حياتي اللي هو كنت نقول لكم عليه هذا إدارة الجودة هذا في ال troisième année جبت فيه 19.75 برك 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 برك، كنت 16 ما نفوتهاش، كنت 16 ما نفوتهاش. كي يكون هيك مقياسك شوي spécial ونكون صح قتلت فيه روحي نخدم فيه صح. اما اغلبية المقاييس اني قلت لكم والله في حياتي ما درت nuit blanche، والله في حياتي ما درت nuit blanche. يعني واش نزيد كم فوق هذا، راني كنت كيفي كيفكم وراني لحد الساعة مازلت كيفي كيفكم، لأنه هذه حاجة طبيعية في الإنسان. يصرى كسل، يصرى خمول، تغطي على راسك وترقد، تغطي على راسك وترقد، تتفرج درك الوقت هذا يجيك تتفرج مسلسلات، تتفرج أفلام، غير باه ما تنوضش تقرا. ايوا صرالي، ايوا صرالي، انا وليت نلقى نقولهم اعطيوني خدمة خليني نخدم، اعطيوني نسيق، اعطيوني نحك الحيوط، اعطيوني ندير على راسي باه غير ما نروحش نقرا، ونقرا ذيك النص ساعة ولا الساعة. من بعد في اخر النهار نندم، نقول لكم غير درت النص ساعة هذيك وكون غير درت هذيك. يعني واش راح نقول لكم، واش راح نقول لكم، مانيش نقول لكم défaut فيكم، mais parce que هذه حاجة طبيعية قلت لكم وجميع يمر بها، جميع يمر بها، وراكم تقدروا. دركا واليوم وشو هذا الفيديو اللي حنحطه لكم اليوم، بمعنى لا ربعة، عندك لا ربعة، خميس، جمعة، السبت قلت لكم نحيوهولي parce que الناس اللي راح تعقب بالحد يريفيزي بالسبت، يريفيزي بالسبت. عندك ربعة، خميس، جمعة، وانت عندك 9 مقاييس، بمعنى يا ديرهم في 9 يا تركز على عدد معين وتستغنى على الاخرين. ماشي تستغنى عليهم طيشهم خلا، لا، تخليه من الليل ترعد، تخليه من الليل ترعد. والله في الايام مثلا اليوم تعقب، غدوه ما تعقبش، اليوم غدوه تعقب، في اليوم هذاك تريفيزي فيه المقياس تاع هذا، parce que يتصرى لكم هذه، يديروها لكم normalement في ال programme. درك normalement داروا لكم programme، عندك 9 وعندك 3. يا دير تحدي مع روحك صح، تحدي مع روحك صح. ودركا الوقت انك تضحي، دركا الوقت انك تضحي، تضحي بالفيسبوك، ضحي بالانستغرام، ضحي انت كان عندك مسلسل، ضحي انت ب les matchs. Les matchs اللي نقول لكم انا ما نضحيش به حقيقة، انا والله ما نضحي بال match، mais الاخرين نقدر نضحي به، الماتش ما نقدرش نضحي به. نضحي بكلش، نخلي 8 سوايع تاعي ترقاد، رقاده ومهم، رقاده ومهم. وما تقولوليش نرقد 5 سوايع ونرقد 3 سوايع، راهم يجي يوصل ال contrôle، صدقوني ترهقوا رواحكم، صدقوني ترهقوا رواحكم. غير évitez الحكاية هذه وتاع نرقد 3 سوايع باه نبان قوي ولا باه نقرا، راك ما تقدرش، راك ما تقدرش. ماشي معناتها كي ترقد 3 سوايع معناتها راك قوي وراك fort وراك خير من الاخر اللي يرقد 8 سوايع، راك هذه ما عندها حتى معنى، ما عندها حتى معنى. وبالعكس تبان لي انا، بالنسبة لي انا غبي بين قوسين، غبي بين قوسين. علاه يعني سبحان الله يقول لك العبد يحتاج 8 سوايع وانت تروح تنقص له 3 سوايع، واش معناتها هذه؟ لا لا والله فهموها لي ذي، واش معناتها؟ معناتها باه تبان باللي هذوك ال5 سوايع مثلا انت رقدت 3 سوايع، ال5 سوايع هذوك كي نحيوهم 8 راح تزيدهم في وقت القراية، وزعما راح تكون عبقريين وراح تكون concentré 100% وراح تاكل فيهم الاخضر واليابس. ما كانش منها، ما كانش منها، ما كانش منها. parce que ليه كان راح ترقد 3 سوايع توصل عليك القايله الوحدة، الساعتين 3 ترقد لا اراديا، ترقد لا اراديا. غير الناس اللي تقدر 24 ساعة حل عيني هذيك ما نقولش لا، parce que نعرف اشخاص يقدر 24 ساعة يقدر يريزيستي، ماشي تاع معناتها انه ما تصرالو حتى حاجة، mais يقدر يتحمل، يقدر يريزيستي، كي ما يرقدش 24 ساعة يقدر يتحمل برك. mais صدقوني اليوم الموالي راهو يطيح KO، راهو يطيح KO، يجيبها يومين ما يرقدش، يومين ما ينوضش. نتوما علاه عليكم يومين ما تنوضوش، يومين ما تنوضوش راحوا من حياتكم صاي. يا ما خير ترقد 8 سوايع وتقرا في اليوم تاعك 8 سوايع، نحيها من 24 راهي تبقى لك 16 ساعة. يا 16 ساعة تبني بها صاروخ، 16 ساعة تبني بها صاروخ. واني قلت لك دركا في الاونة الاخيرة واش عليكم ديروا؟ عليك تلخصوا لي برك، لخص لي برك. ما قلت لك احفظ، ما قلت لك réviser، ما قلت لك هز في راسك، ما قلت لك والو. جيب ورقة وستيلو، جيب المحاضرة تاعك ولخص. بهذوك الوراقي اللي راح تلخصهم هما اللي راح تحفظهم وهما اللي راح تقرا به عقلك يرتاح، يرتاح. شتو في عوض ما كانت كومة كومة ومن بعد انت تلخصها في حاجة صغيرة، تلخصها في حاجة صغيرة بالنسبة لهذه وعقلك يرتاح. اما انت كي ما تلخصليش راهو عقلك يبقى يخمم وتبقى عن بالك مكتئب وتبقى مستريسي وتبقى خايف، خاطركش هذا ما راك حاطهم في بالك، malgré راك ماكش حاطهم في بالك، mais ام يتحطوا في راسك، راهو يتحط في راسك. قلت لكم ما تشوفوش جميع الملخصات وجميع القنوات اليوتيوب، ومن بينهم تاعي، من بينهم تاعي حتى انا ما قلت لكم شوفوهم الكل. ابدا شوف نفس العناوين، نحكي في المقاييس الحفظة، نفس العناوين كمل معايا، مش نفس العناوين ما تكملش، مش نفس العناوين ما تكملش. ملخص الثاني تاعي كيما قرايتك انت ادي، ماشي كيما قرايتك ما تديش، ادي وش محتاج. قارن لي بين قرايتك وبين وش يحطوا ملخصات في الوسائل التواصل الاجتماعي. ما تديريش كلش، لانه ال prof تاعك تاع ال cours او هو اللي راح يصحح لك، وهو هذا الشيء اللي لقيته في الملخص هو ما دارهولكش، كيفاه انت تمد له حاجة هو ما مدهلكش؟ خاطرش حنا نشوفوا العلاقة بين الطالب والاستاذ تاع شغل اللي يمد لك سلعه ومن بعد يعاود يردها، يجي يزيد يجبدها. هذه هي، يمد لك هو معلومة من بعد يعاود يسحبها لك، يسحبها لك في امتحان. واش راح نقول لكم الاخر؟ قلت لكم هذه الايام حاولوا تلخص 3 مقاييس، لخصهم، لخصهم في وراقي بيض برك، لخص برك، ما تحفظ لي، ما تحلي امتحانات، ما دير لي كذا، ما دير لي حتى حاجه. امتحانات خليهم الليل ترعد، خليهم الليل ترعد. دركا قلت لك كسب لي وقت ولخص لي. تعود مجرد كتابه صدقوني يفوت الوقت. قادر هك النهار الاربعاء مدخل اقتصاد كامل تفوتو، خاطركش غير مجرد الكتابه. عن بالي راح تتعب، mais لازم تلخص. قادر الاربعاء كنت تعود صح مداير تحدي مع روحك وغير تلخص برك. قلت لكم غير كتابه برك، ما قلت لك حفظ لي، ما قلت لك حلي تمارين، ما قلت لك حتى كذا. لخص برك، لخص برك. جيب المحاضرة تاعك إذا ورقية، ديرها بال souligneur، ديرها دورها بستيلاوات، ديرها بحبيت بوش عندك من كائنات من مكونات، ديرها بوش عندك. انا des fois شوفوا ستيلو هنا، شوفوا ستيلو هنا مكسر، واش des fois ندير له؟ tellement كي نعود مزروبه ونعود مانيش نقلبو هك، نقلبو هك ونكتب به. يقولوا عليا فقير، يقولوا عليا كذا، ما يهمنيش، ما يهمنيش. يقولوا ما عندوش، يقولوا يا ما يهمنيش، انا ما يهمنيش. كي تعودوا تخدموا على رواحكم نتوما، ما يهمك في حتى عبد، ما يهمك في حتى شخص، ما يهمك في حتى شخص. مهم توصل، مهم توصل. ترقد في وقت معين وتنوض في وقت معين. ربي دارلنا نرقدوا في الليل، بصح كاين كائنات هم منهم انايا، انا نشتي نقرا في الليل، الله غالب، مخالفة للقانون، الله غالب. سوايع نحاول نحيها العادة ذي، سوايع تمشي معايا، سوايع ما تمشيش. يا سيدي انت شوف روحك، كائن ليلي كائن نهاري. كائن ليلي اقرا في الليل وارقد في النهار. كائن نهاري حاول ترقد مع 9 مع 10 ال maximum. دركا الفجر و retard دخله ولا 6، 6 يسموك نايض، صاي تبدا على بركة الله بصلاة، شي ما يخصك وشي ما يدور بيك. شوفوا الامور هي بسيطه، حنا برك نعقدوا فيها ونقولوا باللي هي صعيبه، mais لازم لك تعفس على قلبك، لازم لك تعفس على قلبك وتلعن الشيطان، لازم لك، لازم لك، parce que مصيره وبين يديك، مصيره وبين يديك نتايا، واحد ما مسؤول عليه، واحد ما مسؤول عليه. خمم في والديك، خمم في قرايتك، malgré عن بالي كاين ناس دخلت التخصص بالغلط، mais ما على بالكمش الدنيا هذه واش مخبيه، ما على بالكمش باللي ربي كيكتب لك هذا التخصص واش راهو مخبي لك. انا يعني حكيت لكم حكايتي في الفيديوهات اللي فاتوا، كنت كارهه التخصص في عامين، عامين، عامين وانا نسوفري ونحوس غير ننجح برك. ال troisième باه شديتو، troisième باه شديتو، وكنت نستنى غير وقت نكمل برك ونقول ça y est licence مبقيتش نزيد، واني كملت ماستر وتخرجت باحسن المعدلات. يعني قلت لكم ربي ما على بالوش، ما على بالكمش واش مخبي لكم. وكون بالك راني بدلت، راني مانيش درك هنا قاعدة نمد لكم في المحتوى، وراني مانيش ننصح فيكم، وراني كذا وراني كذا، وممكن ما لقيتوش ناس ثاني اخرين قاعدة تحط لكم. شوفوا هذا الشيء كل راهو مسطر، مسطر في كتاب عند ربي سبحانه، راهو كلش مكتوب. حط ربي في بالك، اعرف بلي الحاجة ذيك راهي كتبت لك فيها خير، راهي خير، فيها شر ليك، اعرف بلي ربي يحب يختبرك وحب كذا. اي ما كانش حاجة جات هكاك، كانش حاجة جات هكاك، جاك شر راهو يحب يختبر صبرك، يحب يختبرك، يحب يشوفك، يحب كذا، واكيد في المقابل او راح يعوضك، او راح يعوضك. يا سيدي كتب لك الخير، راك احسن واحسن وراك افضل الناس. علاه تروحوا تسبقوا الاحداث؟ يعني في كلتا الحالات خير ولا شر راك راح كاين في المقابل خير، هاك déjà بعد ذي بعد راك ديتها وصاي الحمد لله. الشر او راح يعوضك من بعدها، بعد راح يعوضك باحسن من حاجة. يا سيدي عارف تخصص هذا لك شر، والله نديرو ربي دارهولك شر، اعرف باللي او راح يعوضك، راح يعوضك ثم بعد. تما تفائلوا خير، تفائلوا خير تجدوه، تفائلوا خير تجدوه. واني صدقوني قلت لكم راني مريت بكامل التجارب تاعكم. هذوم الحلقة، هذوم الحوايج لازم تلهم des podcasts باه تبقاو تسمعوني. mais كاين الناس عم بالي بها تمل من الفيديوهات تاعي اللي طويلة بزاف، اعذروني الله غالب، parce que انا انسان قلت لكم هضره بزاف ونشتي نلم بجميع الجوانب، شتو بكلش بكلش كلش بكلش بقول الله غالب. هكا فيا طبيعة، ما نقدرش نمد معلومة شوية ونقعد، نبقى نغلي هيك، نبقى نغلي ما نقدرش. هذه يلا غالب اللي يقدر يكمل فيديوهاتي اللهم بارك، اللي ما قدرش يفيديوها لي تحية ليك عادي جدا. والله صدقوني انا ما عندي حتى حاجة، انا بالعكس حابة نعاونكم، حابة نكون معاكم، parce que الشيء اللي راكم تمروا فيه مريت فيه، وفتحت هذه الصفحة العام اللي فات باه نكون مع الطلبة، باختارش في وقتي انا ما كان كاين حتى. حتى واحد يشجع في الاقتصاد. وانا واحدة من الناس دخلت هذا التخصص باه نشجع تخصص تسيير اقتصاد في ال lycée اللي هو احقر شعبه، ونزيد نشجعه في الجامعة، ونزيد نشجعه في الجامعة، ونزيد نشجع النظام تاع LMD هذا تاع كي تقراي 3 سنين licence وتقرا ماستر، لانه درك الناس كل تحوس على الخدمة وتحوس على المدارس العليا الاساتذة وتحوس على الشبه الطبي. انا حابة نبين لكم باللي بالتخصص هذايا راكم تقدر دير المستحيلات، افضل من المدارس العليا وافضل. مانيش قاعدة نقول الاخرين مش ملاحة، كل حاجة في بلاصتها. نحتاجو الاستاذ، نحتاجو الطبيب، نحتاجو ال pharmacien، نحتاجو كذا. لا، انا قاعدة نقول لكم لانه في الحياة هذه كاين اللي يخرج عامل النظافه، كاين اللي يخرج رئيس بلديه، كاين اللي يخرج استاذ، كاين. هذه هي الحياة باه تتوازن. احنا صح نحبوا نكونوا كل اوائل، والدينا يحبونا كل نكونوا في المراتب العليا، mais الله غالب، الله غالب، هذه هي الدنيا كاينه كيما هيك. وربي كي يعطيه حاجة كيقرنوه الناس يقولوا له حاجة ذي ماشي مليحة، كيما عامل نظافه. صدقوني ذاك عامل نظافة راهو يدي في الحسنات بالك افضل من واحد راهو في الحج، بالك افضل من واحد راهو في الحج. عامل نظافة اللي يخدم صح باتقان ويخدم صح. علاه قلت لكم ما تدخلوش في علم الغيب، ما تدخلوش في علم الغيب، surtout عن بالك كي تزيدوا تسمعوا les podcasts بزاف الدينية تاع الناس اللي دير فيديوهات دينيه، les podcasts صح. صدقوني يعني كمية المعلومات وكمية الراحة اللي تحسوا بها وكمية الالتزام اللي تلتزموا بعد ما تسمع البودكاست وبعد ما تبدل حياتك. بعد ما تسمع البودكاست تولي تحب تبدل حياتك وتغيرها بشوي بشوي. صدقوني قيمة واحد ما يمدها لك. لهذا شوفوا، في سياق الحديث ننصحكم بزاف ب les podcasts الدينية. les podcasts الدينية راهم قمة قمة قمة، شوفوا فوق القمة من الفوق، بغض النظر على les podcasts الاخرين تاع التجارة الالكترونية وتاع المونتاج وتاع. لا، هذوك صح تتعلم مهارات، mais الالتزام كي ربي تحطه في راسك وتمشي على خطاه وتمشي وتحاول تجتهد، صدقوني كلش يجيك. شفتوا؟ كلش يجيك، كلش يجيك. الشيء المستحيل اللي كنت انت تطلبه ومستحيل يجيك. لهذا نقول لكم حطوا ربي في بالك، ونعاودها للمرة المليون: راك تقدر يا طالب وراكي تقدر يا طالبة. اي واحد مازالك 3 ايام في يدك، مازالك 3 ايام في يدك، تسعة مقاييس، راح تضطر تضحي بمقاييس وتضطر تركز على مقاييس. قلت لكم لخصوا لي الربعة ثلاثة مقاييس تاع الحساب الحفظ، parce que انا جاييني غيرهم اللي جاييني. قبل كانت الناس كل تشكي من الاقتصاد الجزئي، درك الايامات هذيا ملي بدا ال vacances كل يشكي لي من العلم الاجتماع والقانون. كيفاه تشكي من علم الاجتماع والقانون وانت ماكش قاعد تلخص؟ انت ماكش قاعد تلخص. لخصوا لي هذم ثلاثة مقاييس، حبيتكم تضمنوا النقاط في هذم ثلاثة مقاييس. زيد لها anglais خليوها ليلة رعد، ال Python حتى هي خليوها ليلة رعد، الله غالب، parce que قلت لكم راح تضحيو ببعض المقاييس يتنحاو، mais صدقوني قادر مقاييس اخرى تجيب فيهم معدل والله نقطة مليحة خلاه، ومع la note TD تاعها يطلع لكم مقياس ولا مقياسين، حتى ومش نفس المجموعة، حتى ومش نفس المجموعة تطلع لكم المعدل تاعك. ماشي نهاية العالم، ماشي نهاية العالم. مخدمش قدر الله مخدمش، كاين rattrapage. مخدم ما كاينش، كاين semestre deuxième، كاين rattrapage تاعو. اني نقول لكم راكم ناجحين، راكم ناجحين جميعا. كانش واحد فيكم راح يدوبل، ما كانش واحد فيكم راح يدوبل. اللي راح يدوبل، اللي يدوبل في اخر سنة يجي يقول لي اني دوبلت، يجيني ويقول لي اني دوبلت. صدقوني حط ربي في بالك، امشي على خطاه، امشي كذا، اقرا قرايتك، تبعني وش قاعد نقول لك، ولا تلقى اي واحد في وسائل التواصل الاجتماعي حتى هو قاعد ينشر في الخير كيما هكا، حاول اعرف est-ce que يحط في المعلومات صحيحه ولا غلطه. حاول كذا، تبعوا، ادي المعلومات، ادي وش تحتاج، ادي وش يفيدك انت. ما قلتلكش ادي جميع النواحي، ادي وش يفيدك انت. ما تديش انا طالبة تلبس كذا حتى انا لازمني نلبس كيفها، هذا خاطي، هذا خاطي هذا. ولا طالب ولا واحد شرا iPhone حتى انا لازمني نشري. ما تديوليش الحوايج هذه. هذه الحوايج هذه يجي من بعد، اي تجي من بعد كي تقرا قرايتك، تقرا قرايتك. نفرضوا حتى القراية هذه درك يجيوني يقولوا لي يا ما كانش خدمة بالقرايه هذه. واش دراك انت؟ واش على بالك باللي ما كانش خدمه؟ واش على بالك باللي بعد عام عامين دير انت projet وينجح لك وتولي انت هو الاول في الجزائر؟ واش دراك انه ال projet تاعك هذايا ما يعيطولكش عليه في الدول الغربيه؟ واش على بالك كذا؟ واش على بالك؟ اي واش على بالكم بعلم الغيب؟ واش على بالك واش قادر في اللحظة هذه بعد ثانية واش قادر يصرى، واش قادر يصرى. نعاود، 9 مقاييس 3 ايام، لخص لي 3 مقاييس. مقاييس الحساب اذا حاب تخدم فيهم الكل وقدراتك تخدم فيهم الكل. انا واحدة من الناس استغنيت عن المحاسبة، تسمى نحيتها، بقاو لي 3 وليت ركزت على 3. قدراتك تسمح لك على 3، درك لازم تخمم مع روحك، لازم تخمم مع روحك، يا تقراهم الكل يا كاين قلت لك كاين مقاييس لازم تضحي بهم. وكي تضحي بهم مش معناتها حتجيب 10 حتجيب 9، تجيب 11 وتجيب 12 وانت مضحي، تجيب 11 وتجيب 12 وتجيب 13. واش من عام جبت فيه 13 انا؟ troisième، deuxième semestre، ايه deuxième semestre اللي جبت فيه 19 75، normal هذاك اللي جبت فيه 13، 13 deuxième semestre، deuxième semestre جبت فيها 13، ومقياس جبت فيه 3، كاين من المقاييس جبت فيه 3. واش نزيدكم، واش نزيدكم، وصدقوني والله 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 3، غير كل كلمة نهضر فيها راهي حقيقة. وش هو مانيش حابة نبين حياتي الشخصية، تما مانيش حابة نحط النقاط تاعي برك، مانيش حابة نحطهم. ممكن مع الوقت نحطهم، ممكن لا، ما على باليش، لانه قلت لكم حياتي الشخصية مانيش حابة نحطها خلا، malgré هذه ممكن تدخل في حياتي الشخصية ممكن لا، mais مانيش حابة نحطها حاليا. mais صدقوني والله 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 3، غير ديت لنا جميع النقاط. نزيدكم حاجة، نزيدكم حاجة، ديت واحد مقياس ديت فيه 1، مقياس ديت فيه 1 يا سيدي. واش نزيدكم، والله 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 كاين مقياس ديت فيه 1. واش نزيدكم، وكلش كاين، كلش كاين. ما تقوليش مانيش حننجح وماني خايف واني كذا واني كذا. قلق صح، خوف صح، stress صح، كذا كذا، تغلب لي عليه، تتغلب لي عليه. لازم تعزم، لازم تعزم. قلت لكم حاولوا تلخصوا لي 3 مقاييس هذوما. حاول تحل من مقاييس تاع الحساب، 4 تمارين، 4 تمارين، 4 تمارين، راك في الفايدة، راك في الفايدة، راك في الفايدة. ودرك نحط لكم الفيديو تاع اليوتيوب تاع الاقتصاد الجزئي، واني حطيت لكم العلامات تاع طلبه اللي شفت الرسائل تاعهم في النهار هذاك، اللي قراو بالطريقة تاعي في الاقتصاد الجزئي. بعثوا لي النقاط تاعهم. واحدة بالك دات 17 ونص، واحدة بالك قالت لي 12 ونص، قالت لي malgré ما بالك ما قالت لي ما درتش حاجة كبيرة ولا حاجة كيما هكا في les notes يدي تما في ال micro-interro، micro-interro داو في الاقتصاد الجزئي، واحدة دات بالك 17 ونص، واحدة دات 12 ونص ولا نسيت. راهي طريقه فعاله، قادر ما تنفعش مع واحد، مع زوز، مع 3 normal، mais صدقوني طريقه فعاله، مانيش جايبتها من راسي، parce que قلت لكم الباك وانا نخدم بها. دوك نحط لكم ال capture تاعها هنايا ونحط لكم ال lien تاعها لتحت، روحوا تفرجوها كامل، روحوا تفرجوها كامل، واصدم بالمقاييس تاع الحساب، اصدم روح تحل مقاييس تاع الحساب. والمقاييس تاع الحساب هذم كي راني مدايره طريقه، راني مانيش جايبه حاجة من الخيال، راني مانيش حاجة من الخيال، جايبت لك الحل وجايبت لك التمرين، وانت تشوف وتحل، تشوف وتحل، تشوف وتحل، تشوف وتحل، تهز في راسك برك. انت عليك وشي هو يدك تخدم برك. ما قلت لك كسر لي راسك، ما قلت لك خمم لي، ما قلت لك قول لي المقياس القانون هذا منين جا، ما قلت لك دير لي حتى حاجة. تشوف الحل، تشوف التمرين وتحل، حل تمرين وتعاود تكررو، تعاود تكررو، يا ربي ما تكرر لي هذا الكراس تاع 288 كامل. صاي يدك برك درك لي تخدم. قلت لك في هذم 3 ايام يدك برك تخدم، يدك برك تخدم، واليد التعب تاعها تقدر تتحمله، ماشي كيما الراس. الراس كي راح تضغط روحك ولا كي ما ترقدش مليح راسك راح يتعب، كي راسك راح يتعب لازم لك ترقد، لازمك تشرب دواء تاع دواء تاع الراس، ولازم لك كذا ولازم mais اليد كي تخدم عادي، اليد كي تخدم وتغلب، تقعد ربع ساعة نص ساعة ترتاح فيهم، تخلي يدك فيهم هكا حترجع تكتب ترتاح. اليد عندها دواء، اليد عندها دواء، mais الراس لازم لك ترقد، لازم لك راحة، لازم لك نهار، لازم لك كذا. يدك درك هي تخدم. قلت لكم في هذه 3 ايام لخص لي وحلي 4 تمارين ولا 5 من كل مقياس برك برك، وخليها عليا. هذا الفيديو حنحطه بالاربعاء الخميس، نهضر معاكم ونشوفكم واش درتو. نسحقكم كامل ديروا هذا الشيء، نسحقكم كامل ديروا هذا الشيء، المتابعين تاعي تاع الانستغرام وتاع اليوتيوب، نسحقكم كامل ديروا هذا الشيء، sinon مبقيتش نكمل معاكم. دركا شوفوا اني حابة نخرجها لكم طاي طاي، حابة نخرجها لكم طاي طاي، حابة نضغطكم باه تقراو. Mais ماشي الضغط هذاك حتى تكرهوا، لا، حابة نضغطكم باه تقراو، sinon قلت لكم ما نكملش معاكم وما نحط لكم حتى حاجه. دركا قروا نتوما دبر راسكم، دركا قروا نتوما دبر راسكم. نسحق بالخميس كي نزيد ندير لكم فيديو ونحط لكم محاضرة مدخل الاقتصاد، نسحق بالربعه. مهم دير لي حاجه، تلخص لي قانون وتحلي مثل 4 تمارين ولا 5 من المحاسبه. مهم شوفوا هذم 3 ايام حاول تقسم فيهم. قلنا لخص 3 و4 حل تمارين، شحال عندنا؟ 7. 7 7 نقسموها على 3 حتخرج لنا هنايا 2 2 1 3، 2 2 3. واش ندير هنا؟ 2 نلخص ونحل تمارين 4، نلخص ونحل تمارين 4، هنا ثاني نلخص ونحل تمارين ونحل تمارين. صاي فريتها صاي. المعدل في الجيب، معدل في الجيب، صدقوني المعدل في الجيب، المعدل في الجيب. واللي يحوس على النجحه يهوى خلاص ضمنت النجحه، واللي يحوس على المعدل 11 و12 صاي مضمون او مضمون. نوضوا تقراو، نوض تقرا، حط من يدك وش كاين، ضحي بهذ 3 ايام، ضحي بهذ 3 ايام، 15 يوم تاع contrôle، يفض الزهو، يفض الزهو. من بعد روح دير وش حبيت، روح دير وش حبيت. والحوايج درك اللي راك حاب ديرهم ناس فاتوه، ناس فاتوه. حط اهدافك قدامك، حط اهدافك قدامك في راسك. لازم لك سوارد، لازم لك كذا، لازم لك كذا. يجيو بهذا الشيء، يجيوش هكاك. واي حاجة تحتاج العلم، اي حاجة تحتاج العلم. مانيش قاعدة نقول لكم التعليم الاكاديمية، لا، نحكي اي حاجة تجيب العلم. دركا الحكام و l'entraîneur وذوكا ما يقراوش، ما يقريوهمش. دركا اللي ما علاباليش شكون انا ثاني. شوفوا ابسط، ماشي ابسط مهنة، اللي ما نحب نطيح في حتى مهنة، لانه كلش مليح، كلش مليح، كلش فيه قرايه، كلش فيه علم، كلش فيه علم. شو تختلف طريقه التدريس برك. احنا عندنا في الجامعة وفي ال lycée وفي ال primaire وهذيك طريقه معينة، mais واحد يحب يتعلم مونتاج، يحب يتعلم تسويق الكتروني، يحب يتعلم مشروع، يحب يتعلم كيف ما يطلع page، يحب يتعلم كيفاه يتواصل مع الناس. هذا كله قرايه، هذا كله علم. وربي قالنا اقرا، راي اي حاجة فيها قرايه. تسمى باه نقول لكم بلي لا مفر. وش هو تختلف طريقه التدريس، تختلف كيفاه يدرسك، تختلف بعض الامور برك. ماشي كيما التعليم الاكاديمي تقعد في كرسي وتقابل ساعة ونص الاستاذ وكذا وكذا وكذا. mais راهو كلش فيه علم، كلش فيه علم. les restaurants وذوكا تلقاه من النادل هذاك اللي يجيب لك الماكلة كي تقعد ما في les hôtels وذيك، ولا الناس تاع الشنابر تاع les hôtels. يعني الناس كي تجي ترتب الغرفة ولا كي تجي تحط لك الماكلة تاعك في الطابله، يعني ما مش قاريين عليها تاع كيفاه يحط لك الطابله، وكيفاه يحط لك ال serviette، وكيفاه يحط لك الفرشيطه، وكيفاه يحط لك الموس، وكيفاه يحط لك المخدة في ال chambre، وكيفاه يحط لك الضواو، وكيفاه يحط لك ال tapis. هذا وكل قرايه او كله علم. لهذا نوضوا تقراو، نوضوا تقراو، حاجة ما فاتت. يا ربي كنت تبقى غير الجمعة برك، راني نقول لك راك تقدر، ونمد لك برنامج غير الجمعة برك. درك عندك 4 خميس جمعه، نوض تقرا على روحك. نسحق قلت لكم تلخص لي 3 مقاييس وتحلي 4 5 تمارين ال maximum. ما قلتلكش حلي 20، 4 5 تمارين ال maximum، maximum من مقاييس الحساب. حاب تحلهم بالترتيب، التمرين الاول ثاني ثالث رابع، ولا حاب تشوف السلسلة وتشوف التمارين اللي مشي جايبه ممكن فيها فكرة شوي مغايرة بطبيعة الحال، حتى تشوف الحل تاعها، تشوف التمرين وتشوف الحل، وتشوف التمارين اللي عندها شوي افكار مغايرة تلقطها. تلقى التمرين الرابع مثال مع التمرين 10 مع التمرين 15 مع التمرين 2، وهذوك هم اللي تحلهم برك. الاخرين خليه مسح، خليه مسح، مازال وقت. نوضوا تقراو، نسحقكم قلت لكم هذا الشيء، نسحقكم ديروا هذا الشيء. دركا واش راح نقول لكم، في امان الله، ونلتقي غدا باذن الله في فيديو محاضرة مدخل اقتصاد. استودعكم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.